Donc بالنسبة ل les sauces brunes، les sauces mères brunes، يعني les sauces القهويين، كاينين جوج: عندنا l'espagnole وعندنا la sauce demi-glace. Donc l'espagnole يعني c'est une الا جينا في القراية كيقولنا l'espagnole، la définition ديالها كتقول c'est un fond brun lié avec un roux brun. نتوما كتعرفوا le fond brun وكتعرفوا le roux brun، يعني le fond brun و le roux brun بجوج ملي كيتلاقاو تعطيونا la sauce espagnole. C'est très simple. Donc الا كان عندنا le fond déjà و le roux brun، راه غنصاوبوها ب la même méthode ديال الاخرين. بغينا نديرو une autre méthode، كاين la première méthode، غنقول لكم الطريقة الاولى، يعني كنشد le fond brun، كنشعل عليه العافية كيما الاخرين، يعني فيه 2 ايترو، غنشدو نشعل عليه غتولي فيه ايترو، غنجيب 80 غرام ديال le roux brun وغنبقى نلوح بشوية تدوب كامل داكشي، ونبقى نحرك ن dépouiller عاوتاني comme d'habitude، تتولي la consistance ديالها مزيانه، نحيدها، ندير ليها le sel، le poivre، ونطومبونوها واحد شوية ديال le beurre. بالنسبة la sauce demi-glace ولا la sauce هاد l'espagnole هذا، كاين une autre méthode. واخا يكون عندي le fond déjà، كنجيبو نحطو à côté وكنبدا من الاول بحال كندير ال mirepoix، carottes، دوك ال céleri، les oignons، كنحركهم مزيان في واحد la matière grasse، كنسانجيهم ب un peu de farine، كنقدر نزيد عليهم un peu de concentré، وكنحرك مزيان وكن déglacer بهذاك le fond اللي عندي، le fond brun، وكنحرك واحد شوية وكن déglacer، يعني كنموي داك le fond brun هاد ال mirepoix، كنحرك مزيان ونخليه واحد شوية ونجيب ديك ال spatule عاوتاني نبقى نضرب ن dépouiller، تينقص، يعني تتريدوا يتريدوا مزيان، يعني تولي يعني la quantité اللي قلنا تنقص ويولي يعني la consistance هي هذيك، تولي onctueuse. كنهز واحد العويشقه والظهر ديالها كنقيس، الا داز الخط تبقى هادية onctueuse، كتولي la sauce déjà يعني كتوصل la consistance désirée، داكشي اللي بغيت. كنحيدها وتندير فيها يعني un peu de beurre ومليح مليحة وبزار هي الاولى، تنقاد ديالو goût، حيت كنعرفوا بان le fond كيكون مسوس. الا عرفتوا بان les fonds كاملين حتى واحد ما كنديروا فيه الملح باش ما يخسرش لينا الا رويناه به ولا خليناه تريدوا ولا شي حاجة يملاح، تيكونوا sans sel déjà. Donc ملي بالاخر عاد كنقاد la consistance ديال مليحة بزار وتنطومبوني un peu de beurre وتنحطو في bain-marie، وهذه هي la sauce espagnole. Donc la demi-glace، c'est autre chose. La demi-glace يعني اول حاجة كنحتاج مثلا une plaque تندير فيها العظومه و les parures ديال le veau ولا ديال le bœuf، تندخلهم الفران avec une matière grasse حتى كيتحركوا مزيان، كنخرجهم. يعني الا بغيت ندير واحد la préparation، ندير ال mirepoix بوحدها في واحد la plaque، تيتحرك داك الشيء ونديكلاسيو ونلوحو تما، ولا غندير واحد la méthode انايا plus pratique و plus facile. Donc في هذيك ال plaque انايا اللي درت فيها يعني العظومه، ملي كيتحركوا تيخرجوا، تنلوح عليهم يعني كيتحركوا غير شوية كيخرجوا، كنكونكاسيهم نهرسهم، كنلوح عليهم يعني طريفات ديال الخيزو، طريفات ديال داك الجدر ديال الكرافس، وطريفات البصله، كنلوحهم عليهم ديك الساعه. كندخلهم ثاني يتحمروا واحد شوية يخرجوا. نقدر نسانجي ب un peu de farine، sinon نخلي، الا بغيت ندير لها une longue réduction تريدو غير بوحدها، بغيت انا تجي مزيانه اكثر، كنسانجي ب un peu de farine، كندير un peu de concentré tomate، كندخل داكشي تكراميليزا عاوتاني، كنخرجو، كنحرك داكشي، كندير un peu de tomate fraîche، كندخلها حتى هي واحد شوية تتحرك شي شويه، كنخرج كلشي وكنموي، يعني كنديكلاسي un peu d'eau، شوية de fond، كنديكلاسي، كنحيد داكشي كله، داك الحراق وداكشي كامل، كنخويه في واحد ال marmite، دوك les os وداكشي كامل وداك الحراق، تنعاود نديكلاسي، ما يبقى فيها والو، ديك الماء ديك تولي نقيه. وعاد باش كنموي، de préférence نموي ب un fond de bœuf، un fond brun ولا un fond blanc de bœuf، كنموي به وكنلوح ال bouquet garni، ورقة موسى، الزعتر، نقدر نزيد شوية د le romarin، صافي. وكنخلي داكشي يعني كنقص عليه وتنخليه مغطي 5 heures. مثلا الا كانوا العظومه هنايا 2 كيلو، كندير 4 لتر د الماء، الا كان كيلو د العظومه تندير 2 لتر د الماء. OK، donc تنخلي هذاك الشيء حتى 5 heures، 6 heures، 5 heures et demie، كنقص عليه العافية ونخليه. Donc ملي كنجي كنصفي داك الشيء كامل، ملي كنصفيه كنحطو un petit peu يتريدوا، وكتولي عندي la sauce demi-glace 100%. في الاخر كنزيد عليها واحد شوية د le sel، شوية د le poivre، ونطومبونيها بشوية د le beurre، وهذه هي ال demi-glace. شحال من واحد كتجي صعيبة وكيصحابها ما عرفت كيفاش وشنو هي، المهم راه c'est très facile. Donc les sauces الا فهمتوهم، donc الا كان عندكم شي question، عندكم شي حاجة اخرى، ممكن انكم تراسلونا وحنا هنايا باش نشرحوا لكم، يعني باش تعودوا تصاوبوا les sauces كاملين avec une facilité. ومن بعد ان شاء الله غادي نشرحوا les dérivés ديال هاد les sauces. يعني la sauce suprême عندها وليداتها بزاف، la béchamel عندها وليداتها بزاف. يعني الا وليتي كتصاوب واحد la sauce mère من هادو، sois sûr بلا غادي تصاوب واحد 20 وحده اخرى معاها على الاقل. يعني هاد les dérivés ديال les sauces راه ما كيتقاداوش، راه كل نهار كيتختارعوا، كل نهار كيخرجوا. ولكن انا غنحاول يعني نوريكم دوك les sauces، يعني les sauces classiques، يعني اللي كانوا déjà معروفين وباقيين لحد الان، هما les dérivés ديال هاد les sauces هما اللي غنوريكم ان شاء الله. OK.